إيمان هي مثال للمرأة الجزائرية، هي بطلة من بطلات الجزائر، وإن شاء الله تشرفنا ب médaille ذهبية وترفع الراية الوطنية في باريس. هذا الهدف تاعنا احنا الوحيد اللي رانا مسطرينه من بكري كاع. انا بنتي طفله ومتربيه طفله و fort، وهي متربيه على الخدمة، تخدم تغني بزاف وتخدم، وعندها الحرارة تاع الخدمة تاع العمل تاعها. راهي الطاليانيه هي ما طاقتش، مش كيف كيف، هي ما طاقتش. هذا الفرق، هذيك حارة عليها وهذيك باردة. هذه frites famille. Le 2 ماي 1992 خليفة إيمان. هاي وين بنت؟ أنثى. هاي وين بنت أنثى، اقرا ها.